السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم اخوتي اخواتاتي في القناة ديالكم ناصر عايس فلوغز. مرحبا بكم في فيديو واحد اخر ان شاء الله بحول الله. الفيديو ديال اليوم فيديو زوين بزاف ان شاء الله بحول الله، حيت عرفتي تنتسنى الماتش فارغ الصبر ان شاء الله بحول الله. نشوفوا نتفرجوا في المغرب هنايا في المهم ما كاينش عندنا شي حاجه، ولكن اليوم مغرب ومصر نشوفوا ان شاء الله بحول الله، نشوفوا هذا الماتش هذا ونتمناو الخير للمنتخب الوطني ديالنا. الصراحة بغيناه يربح، بغيناه يزيد يفرحنا. المهم نتمناو الخير وبقاو في هذا ال vlog هذا. جيت اليوم جيت لهاد البلاصة هذا ال terrain هذا، ال terrain هنايا. جيت خرجت هذوك جوج كلاب ديالي، خرجتهم هنا برا باش يتساراو شي شوية، ومن بعد ان شاء الله بحول الله غادي نمشيو نشريو واحد الفرخ عاوتاني. كما تتعرفوا ريو كلاه ليا الكلب البارح بالليل تعشى به، عرفتي راه واحد الحزن حزن شديد بزاف بزاف. دابا ان شاء الله بحول الله خرجت غير الكلاب باش يدوروا شي شوية، وغادي غنمشي للمتجر ديال الفراخ باش نشري فرخ اخر، حيت بقات ليا غير ميلودي. Come here, Shelby. Come here. Come here, Shelby. Let's go. Let's go. Come here, Buttons. دابا غندير لكم واحد اللعيبة الا مازال عاوتاني تنتفكرها، الا ما هرستش ظهري عاوتاني غندير لكم هاد ال stool الحالات. Can you come babe? I can't. I want to do one here too. Thank you. خوتي خواتاتي دابا ان شاء الله بحول الله نمشيو لذاك الحانوت ولا المتجر ولا هادي، نمشيو نشريو بعدا داك الفريخ. وها هو اللي كلا ليا الفرخ، ها هو تتشوفوه، ها هو لا هو اللي كلا البارح تاع الشامي. خوتي خواتاتي دابا وصلنا للمتجر هذا اللي تيبيعوا فيه الفراخ وبزاف د الحوايج. المهم ندخلوا ليه دابا باش نشوفوا شي فرخ لينا النيت، وبقاو معايا بيس ليكم. خوتي خواتاتي حنا دخلنا دابا لحديقة الحيوانات ديال الفراخ. Okay, go to that bar and get a snack. I have tea. Oh yeah. هذا هو اللي قص ليا الفرخ، هذا هو اللي قص ليا الفرخ البارح. Okay. I know, it's people. I know. I know. We get the one that has purple. Which one? The one that's close to the one that looks like Melody. In the bottom. On the bottom? Yep. He's pretty. Yeah, I like it. They're clipped too. Yeah, but they'll grow back. Like Yeah, it takes like a while. Yeah. Yeah, it takes like, yeah. المهم ما حدي انا هنايا في الفراخ، نمشيو نوريكم الحوت عاوتاني. Babe, I'm going to browse a little bit here. What about the top? One of those two blue ones? I like the oh yeah. I like them too. I like the really white color one. This one? I like them The both. first, the second. Sorry there. غادي نمشيو نشوفوا الحوت. راه في هذا المتجر هذا فايت جيت ليه، فايت جيت ليه شحال هادي من بغيت نشري نيت الفراخ من هنايا. دابا نمشيو نشوفوا الحوت. ماشي شي حوت ولكن غير شوية ديال الحوت. دايرة 40 درهم، كل حوته دايرة 40 درهم، هذه 3 دولار. شوفوا هذا الحوت كي داير مزوق. المهم خصني نزرب هنايا باش نرجع باش نتفرج في الماتش ديال المنتخب دغيا. غيبدا مع 12 هنايا عندنا في امريكا. وهادو دايرين 10 دراهم للوحدة، دولار للوحدة. لا يا ربي تسمح لي، ماشي دولار كاع، بحال قلتي 2 دراهم للوحدة. فرق باش نمشيو بحالنا، راه مشى علينا الحال. Like that one. Which one? The one that you just talked about. Yeah, the one that was hopping around. Yeah, I like it. Okay. You So wanna we get him. Okay. Oh, so Melody is a female. I don't know. I think she's a female. And he has the blue, so he looks like a male. Cool. هو الحلوف اللي كلا ليا الفرخ، هذا الحلوف هذا. شو؟ Do you see people? Yeah. What do you wanna go there? شوفوا. No, stop. Dave, I forgot this in English. What is it? A ferret. Ah, ferret. حتى راه ferret هنا راه كاينه السمية كاع انا اللي ما لقيتهاش. دابا جات هاد المراة هادي باش تورينا، نوريوها الفرخ اللي بغينا نشريوه. What are their names? This Chef. is Buttons, and this is Shelby. Buttons and Shelby. Do you like Buttons and Shelby? Oh, that just hurt. Good job. Thanks. too. Good job. Good job, puppies. Yeah, that was so good. واحد الثعبان، واحد الحنش راه كاين مخبي ليه. He's so creepy looking. What is it? Right here. It's a snake? No, it's a lizard. Oh yeah. He looks like a dragon. Look at that one. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hey, hey. Stop. خوتي خواتاتي، سالينا دابا، شرينا واحد الفريخ perroquet. ان شاء الله بحول الله دابا غادي نرجعوا للدار باش نتفرجوا في المنتخب، ونتمنى تبقى هذه الفرحة هذه، نتمنى يفرحونا ان شاء الله بحول الله. Peace لكم، دابا نمشيو بحالنا نرجعوا للدار. المهم هذا الفيديو هذا راه درتو حتى تفرجت في الماتش ديال المغرب ومصر. كنت خرجت كما شفتوا في البداية ديال الفيديو، خرجت شريت واحد الفرخ كما تتشوفوه دابا، راه عندي دابا جوج. داك الفرخ اللي كان عندي البارح راه كلاه ليا واحد خونا هنايا، كلاه ليا Buttons هذا. المهم خوتي خواتاتي، باش نعلقوا على هذا الماتش هذا، الصراحة ما كاين ما يتقال. المنتخب لعب ماتش زوين. الصراحة غير هي المشكل ضيعنا بزاف ديال الفرص، كانوا عندنا بزاف ديال الفرص باش نسجلوا، ولكن كما تتشوفوا كما خلاها المعلق قال لك عطيني حد مصر ولوحني في البحر ولا رميني في البحر، وهذاك الشيء نيت مصر عندها غير الزهر. المهم ما يبقاش فينا الحال، دابا ما غاديش نتفرجوا في ماتش كامل، غادي نتفرج انا غير في اعاده ونشوفوا داك الهدف اللي غير المجرى ديال الماتش، اللي غير المجرى ديال الفرحة ديالنا حتى هي اللي كنا فرحانين بهذا سميتو بهذا الماتش هذا نتفرجوا فيه. والشوط الاول كان عندنا واحد اليقين كبير بالله راه المنتخب غادي يربح، ولكني كما قلت لكم تغير المجرى ديال الماتش. ان شاء الله بحول الله دابا غادي نشوف، شوفها على غدايدهم شاري 5 يطرو ديال العصير تنتفرج، ولكن ها انت ما قديتش تنكملوا، ما قديتش تنشربوا. المهم ماشي مشكل، ما عندنا زهر في هذا الماتش هذا. المهم خوتي خواتاتي دابا غادي نشوفوا ان شاء الله بحول الله غير غنشوفوا غير الملخص ديال هذيك المباراة هي هذه. تعليق مصري كما تتشوفوا، انا تفرجت فيه بتعليق في beIN Sport، ولكن دابا هذا الفيديو هذا اللي غنتفرج فيه بتعليق مصري. نشطو من تفرجوا من ماركة كهرباء البيت، نشطو بزاف حتى هذاك كهرباء 220 فولت، خطر والله الا خطر. المهم نتفرجوا في الماتش ونشوفوه. من هنا انا كنت نتفرج من هذه اللقطة هذه، عرفت بالله غتوقع شي حاجة. اهداف، ضيعنا بزاف ديال الاهداف، والله الا ضيعنا بزاف. بنعطيه الصراحة مشكلة معاه، والله الا مشكلة معاه. اللجوء الى ركلات الترجيح. ننتظر يا رب في هذه الكره. ادي امامنا كره لمنتخبنا المصري، جهد كبير من جانب الفريقين. عبد الله السعيد على القائم الاول. مشكلة، هذا هو. عرفتها في هذه الزاوية هذه، عرفتها بالله لا توقع شي حاجة، حيت واحد اللحظة المغرب صافي تشتت في هذه اللحظة هذه، عرفتها بالله غادي توقع شي حاجة. كما شفتوا ما عندي ما نقول لكم. وكهربا المنشار ياتي بهدف مصر الاول. كهربا يسجل. بص شوف كهربا بيعمل ايه. بص شوف كهربا. ادي كره بتاع عبد الله السعيد، وادي الاولانية. لا لا وسط الحصار. No. يضحك على احمدي ويضحك على منير كشوي. براسيه اولا تاتي في كوكا ثم تعود الى كهربا. كهربا فرح مصر يا كهربا. هي دي الكورة، هي دي البطولة، هو ده المنتخب المصري. احنا مصر يا ولد الصبح. كهربا. ما عندي ما نقول لكم اخوتي خواتاتي، الماتش كان زوين. المهم باش ما تقلقوش، تفكروا في اللعب اللي لعبوه، تقاتلوا على التوني. اول مرة غادي نشوف بالله المغرب بالله راه تتقاتل نيت، وهذا الجيل هذا اللي طالع الصراحة انا عجبني بزاف، عجبني الماتش هذا، الماتش هذا ولا الماتشات اللي لعبوا قبل عجبوني بزاف. ولكن كما تتشوفوا مصر عندهم الزهر بزاف، عندهم الحظ بزاف، والله يوفقهم. وتحية لكم اخوتي، وتحية لجميع المغاربة فيما كانوا. نتمناو الخير مرة اخرى ان شاء الله بحول الله. وهذا الشيء اللي نقدر نقول لكم. Peace لكم اخوتي، وتهلاو ليا فلوسكم بزاف بزاف. الا كنتي جديد على القناة ديالي اضغط subscribe، دير abonner، دير اشتراك، باش ان شاء الله بحول الله باش تتفرج في فيديوهات ديالي اللي غادي يجيو ان شاء الله بحول الله. Peace لكم وتهلاو ليا فراسكم بزاف بزاف. كان معكم ناصر من امريكا كولورادو. Peace.